هلو مي زامور صافا، نتمنى تكونوا على خير وبخير وبصحه جيده. اليوم جيت غادي ندير انا معاكم بيتزا دو ا زد، وسورتو لا بات غادي تحماقوا عليها غزاله ورطبه وديال لي ريستورون. فريمون غادي تبقاو ديما اون فوا غديروها المره الاولى وغادي تصدق معكم، غتبقاو ديما ديروها وغادي تعجبكم. دونك ما نطولش عليكم، نبداو بالمقادير. كيف ما كتشوفوا عندي جوج سلايف ديال الفورس، وعندي كاس ديال الفينو دقيق اصفر، كاس الحليب، نص كاس الزيت، عندي الزعتر، عندي جوج فرماجات، عندي معلقه ديال السنيده، معلقه ونص ديال النيده، معلقه ديال الملحه ومعلقه ديال الخماره. دونك كنهضر على قياس ديال معلقه صغيره. غادي نجمع كلشي، غادي نخويه في الخلاط باش غادي يترمل، وغادي نجمعهم بجوج كيسان ديال الماء. انا كفاوني جوج كيسان ديال الماء، كاين على حسب دابا الفرص راكم عارفين. دونك بلوز او موا سوا جوج كيسان وشويه، سوا جوج كيسان قل شي حاجه. دونك انا كفاتني جوج. ما كتجيش معكم قاصحه بزاف كيف ما غادي تشوفوها انت. اون فوا غادي نجمعها بالخلاط غادي نوريكم العجينه كيفاش دايره، زعما ما قاصحاش وما جارياش. هانتوما كتشوفوا من يسالي التجميع ديالها، ماشي كتزدلك بزاف، غير كتجمع. واللي ما عندهاش الخلاط غير بيديها كترمل وابخي كتجمع بالماء. غادي دابا غندير نسدها بلو فيلم اليمونتير وغادي نديرها في الثلاجه واحد ساعه المكانه لو مينيموم. انا غادي نخليها اللي قد ما خليتيها مزيان، وغادي نخليها ونجي نصاوب معكم لاصوص كيف ما كتشوفوا. غادي نديرها غير بالخلاط. غادي نحتاج ليها فلفله حمراء، معلقه ديال مطيشه، معلقه كبيره، مع تومه وحده، الزعتر، الملحه وشويه البزار. دونك غادي نجمع كلشي، غادي نخلط كلشي نديرو في الخلاط، وغادي نخلطو بشويه الماء. ابخي غندير في كاسرونه شويه ديال الزيت، وغادي نخوي داكشي الخليط اللي خلطت، وغادي نخليها كتجمع كيف ما غادي تشوفوا. اون فوا غادي طيب غادي تعقد معايا غادي نوريها لكم حتى هي راه ساهله. انا هاد لاصوص ولا باط فيت ما كنديرهاش غير في رمضان، دونك حتى في الايامات العاديه كنصاوب لاباط ديالي. صوف كما كنديرش هاد لي ميني باط، وما كندير في واحد كندير في اللاطه ديال الفوغ ديال الضو، كندير هذاك العبار. دونك كندير 3 هذاك القياس اللي شفتو كيخرج ليا 3 حتى 4، كنديرهم في الثلاجه. ولا صوص كنديرها حتى هي كنصاوبها وكنخليها في قرعه ديال الزاج وكنسدها كنديرها في الثلاجه. دونك وقت ما حصلت في العشاء اسهل حاجه عندي كنجبد لاباط، كنجبد لاصوص وكنعمر اللي عندكم عمروها به وخشوه في الفران. فريمون ساهله والله. وقت ما حصلتو بالنسبه بوغ لي فام الخدامات والوليدات ايتو، دونك وقت ما حصلتو وحتى الدراري المدرسه وكلشي ساهله. دونك كيف ما كتشوفوا هي عقاد. دابا غادي نطفيت عليها، غادي نخليها تبرد ومشي نقديش غالي. ابخي دابا ملي سالات جا الوقت باش نعجن البيتزا. هانتوما كتشوفوها كيف ما كتشوفوا. من بعد ما خمرات دابا غادي نجي غادي نجمعها وغادي نبدا نقطعها على حساب لا تبدا لا تبدا الخفاي ديالكم كيفاش داير. انا نقطع على 4. الا كان عندكم طابلو خفاي كبير تقسموها غير على 2 ولا على 3 صافي. دابا درتها دلكتها بالمدلك، غادي نقطعها بهذاك العبار اللي كيف كتشوفوا. الا ما عندهاش هذاك تقدر دير غير كاس ديال العنبه، ولا تشوف لك القياس ديال الكاس اللي بغات، القياس ديال الدوره اللي بغات، تاخذ الكاس اللي عندها وتقطع به وتشوف. ولا زلافه صغيره كيف ما كتشوفوا درتهم. انا درت شويه ديال دقيق اصفر في القلاطه باش ما تلصقش لكم لاباط بيان سور، وكنستفهم ودرت لهم دكيتهم بفورشيط صافي. وغادي نخشيهم في الفران على درجه ديال 180 حراره 180 درجه، وواحد 15 مينوت. اون فوا تصفر غير كطيب نص طيبه صافي وكنخرجها. دونك غادي تشوفوا معايا ها هي طابت خرجتها، وغادي نوريكم كيفاش كتكون. فريمون كتبون برطبه او فريمون رطبه.
شويه دايره كي البونش دونك زوينه وغزاله. انا كيف ما كتشوفوا هاد القياس المقادير خرجوا ليا 50 وحده صغيره، 50 ميني بيتزا، وخرجوا لي وحده مزيان. كيف ما غادي تشوفوها هي لتحت، غادي نوريها لكم، غادي نعمرها وليداتي العشاء يتعشاو بها كيف ما غادي تشوفوا. وغادي نوريكم ان ميم طون كيفاش غادي نجمعهم نديرهم في كونجيلاتور راح احتفظ بهم لرمضان. دونك هذه غادي نعمرها قدامكم دابا حتى هي كيف جات. شفتوها هذه درتها شويه رقيقه ياك، جات فريمون غزاله ورطبه وفريمون ديال بحال ديال لي ريستورون تماما. دونك ها هي لاصوص اللي صوبت قبيله معاكم، قطعه الفلفله، بصيله، شامبينيون والفرomage. دونك اللي عندكم اللي واجد عندكم حضروها به. دونك كيف ما كتشوفوا بالنسبه لهاد الصغار انا غادي نجمعهم معكم وغادي تشوفوا انا على حساب نتوما لو نومبر ديال لا فامي. شوفوا نتوما شحال غادي تحتاجوا وكتجمعوا هذاك لو نومبر اللي احتاجيتو كديروه في تجمعوه بلو فيلم اليمونتير وكديروه في دي ساشي كبار. شوفوا نتوما شحال خرج لكم وديروه في كونجيلاتور. دونك انا غادي نبدا نعمر معكم هادي. غادي ندير لاصوص، غادي نبقى ايطاليها موراها غادي ندير لا فارس ديالي داكشي اللي قطعت غادي نديرو وندخلها للفران. غادي نشوفوا معايا كيفاش غادي تجي. شو واحد لاصوص حتى هي خاطره زعما نتوما ديك الساعات لاصوص على حسب كل واحد وشنو بغا. كاين اللي كيبغيها شويه كثيره، كاين اللي بغاها. انا كنديرها هكا ما كنديرهاش عامره ما كنكثرش فيها لاصوص بزاف وما كنديرهاش ناشفه عاوتاني. كيف ما كتشوفوا انا دورت عليها دابا لاصوص. دابا غادي ندير عليها البصله ديالي. انا البصله ما كنطيبهاش وجو بريفيرها تكون خضر ديجا كتهبط ملي كنديرها في الفوق كتهبط. كندير عليها مورا لاصوص كندير عليها الفرomage يكونش رقيقه ديال الفرomage حتى هي اللي بغى يديرها يديرها. دونك داكشي كيبقى اختياري زعما فريمون لا فارس من الفوق اون فوا كتستقلينا لاباط ودنا لاصوص بنينه. دونك الشيء الاخر كيبقى اختياري باش ما درتوها كتجي زوينه كتجي غزاله وكتجي بنينه كل واحد والاذواق ديالو. دونك كاين اللي كيبغي يديرها بلا تين فيمي الطون، كيبغي يديرها بالدجاج، كيبغي يديرها بالخضره. دونك كاينه بليزا كفته لا فروي دميغ. دونك سا ديبون. انا دابا غادي نكتفي نديرها وليداتي كيعجبهم بالفرomage. درت البصيله درت الفلفله الشامبينيون كيحماقوا عليه وغادي نزيد نغطيها بالفرomage وغادي ندخلها للفران طيب. ماشي غادي طيب دايره لاباط طيبه غير غيدوب الفرomage من الفوق صافي وغادي نخرجها. دونك شتي الا كان عندكم كلشي واجد سا دوموند ميم با واحد 5 دقائق صافي ها هو عشاكم واجد. هانتوما كما كتشوفوا الغزالات ديالي ها هي طيبتها خرجات او ميم طون ملي خشيتها في الفران مشيت جمعت انايا هاد الميني بيتزا. ودابا غادي نقطعها معاكم باش تشوفوها كيفاش كتجي وغادي نوريها لكم من التحت حتى هي كيفاش طيبه. كيف ما كتشوفوها انت قطعتها انا غنوريها لكم فريمون كتموضله ورقيقه.
ها هي من تحت كيفاش طايبه. نتمنى تعجبكم وما نكونش طولت عليكم بزاف الغزالات ديالي وما خديتش لكم بزاف من وقتكم. دونك نتمنى تجربوها وفريمون غتصدق لكم. خليكم مع الغزالات ديالي على بروشين فيديو ان شاء الله. نهاركم مبروك.